السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فيديو اليوم سوف نتمكن من معرفة كيفية تصميم أو عمل مدخل فيديو على شكل عد تنازلي. إذن سوف نقوم بالاطلاع على النتيجة التي سوف نتوصل إليها في نهاية هذا الفيديو. إذن على بركة الله كالعادة فتحت بريزونطاسيون جديدة. هذه المرة قمت بإدراج الصور اللي غادي نستعملها في العمل ديالي. الطريقة فهي جد بسيطة، ارتأيت أنني نخلي صورة بها نوضح لكم الطريقة. إذن كنولجو لونغلي انسيرسيون ايماج، نفس الطريقة اللي كنقوموا بها دائما إدراج الصور، وكنختار الصورة اللي أنا بغيت نقوم باستعمالها. كنحاول نصغر الصورة قدر ما يمكن، وكندير لها واحد لو ديبلاسمون لهاد لا زون. هنا كيبقاو عندي مجموع الصور اللي غادي نستعملهم في العمل ديالي بدون الولوج كل مرة إلى التبويب انسيرسيون، وكنكون حتى طريقة العمل ديالي كتكون منظمة. إذن بعد هذا الأمر فكنقوم بتفعيل خاصية المعلم كتبقى عندنا دائما في العمل. كونسيبسيون ميز اون فورم دو لاغيير بلون باش نختار اللون اللي كيناسبني في العمل ديالي. غنختار رومبليساج ديغرادي، غنغير هذا اللون الاسود بالازرق، وغنغير هذا الاسود بالازرق، وغادي نغير لا كولور دور بلو غري. انا فقط نتبع التغييرات لان هاد الخلفيه غادي نوضعوا فيها صور اللي تقريبا فيهم هاد الالوان. اذا هنا مباشره غادي نمروا لعمليه وضع الصور. دونك غادي نوضعوا الصوره الاولى، نغيروا ليها الابعاد ديالها بحيث تاخذ حجم الشريحه. فورما دو ليماج بور شونجي لا ترانسبارونس، غنختار لا ترانسبارونس 50%. اذا هاد الصوره غادي نغيروا ليها لورغانيزاسيون ديالها اون اريير بلان باش اي تغيير بغيت نقوم به الصور اللي غادي نوضعهم في هاد الشاشات فغادي نقوم به بأريحية. دونك إذن أول شيء غادي نقوم باختيار صور الثلاث، تغيير لو ستيل دو ليماج اون إليبس أبور إستومبي، نغير ليهم لا تاي، وعاد كنقوم بالتغييرات اللي خاصة بكل صورة بما فيها لا ترانسبارونس على حسب الصورة، وكنغير ليها ليفي لا روتاسيون على حسب الدورة اللي عندي في الحاسوب. دونك هنا غنختار هذا الشكل بيرسبكتيف افيك كونتراست ا دوات، غنختار هذا الشكل. كنقوم بنفس العملية بالنسبة للصورة الأخرى. وكنقوم بإضافة الصورة الأخيرة.
مع تعديل الشفافية 50%. إذا الآن غنمروا العملية ديال تصميم الشكل اللي غادي يكون به العداد. إذا كنختاروا insertion forme ellipse، كنرسمها بشكل عشوائي، من بعد كنحدد ليها الابعاد ديالها اللي غتكون 9 سنتيمتر، كنحذف ليها لو كونتور، l'alignement centré et au milieu، كنسخ منها صوره وطريقه الضغط على لا توش كونترول اي كليكي غليسي افيك لا سوري. كنختار الشكل الثاني، كنغير ليه لو رومبليساج افيك اون ايماج، وكتكون ليماج هي اللي عندنا في لاغيير بلون، هاد الاخيره اللي قمنا بالاضافه ديالها. نفس التعديلات اللي خاصه بلا ترونسبارونس، كنغيروا ليه لي ميزور ديالو 8 سنتيمتر، l'alignement toujours centré au milieu. كنرجعوا للشكل الاول اللي خصنا حتى هو نغيروا ليه لو رومبليساج، غناخذوا لا كولور بلو اللي عندي في لاغيير بلان. كنضيفوا اون زون دو تكست رقم 3، التعديلات الخاصه بالكتابه، كنقوموا بالتعديلات الخاصه بالكتابه، كنختاروا الخط المناسب، لا طاي غتكون اكثر من 130 غرام، ونوضعوها في الوسط باش نتاكدوا واش هذه هي لا طاي ولا ممكن نضيفوا اكثر، محتاجين اننا نضيفوا اكثر. وغنقوموا ايضا بتغيير لون الرقم، احسن انه يكون بلون فاتح. هنا الى لاحظنا ان فورما de la forme فيها دو جروب، ان جروب qui concerne style de forme et style de word art. style de forme فهو خاص بلا le fond et la couleur ديال le contour، et style word art فهو خاص بالكتابه. اذا غنختار style word art remplissage، غنختار image اللي عندي بلون فاتح، وغادي نحذف لو كونتور، وغنكون هنا قمت بالتعديلات الخاصه بالرقم. اذا العمليه المواليه اللي غتخلينا نقوموا باستكمال تصميم العداد. اذا كنختار انيماسيون، كنفعل فولي انيماسيون. اول شيء غادي نقوم باختيار الصوره اللي عندنا في الخلفيه، كنعطيها une animation impulsion avec la précédente la durée 2 secondes، وكنقوم تغيير le minutage avec une répétition jusqu'à la fin de la diapositive. من بعد كنقوم باختيار الدائرة الأولى، الدائرة الثانية كنضيفوا حركة دخول على شكل عجلة. Le démarrage avec la précédente، la durée غادي نحاولوا la durée فهي 2 secondes par défaut، لكن غنحاول نغيروا la durée اللي خاصة الدائرة اللي في الوسط. إذا هنا بالنسبة لو ديلي فغادي ندير 1 seconde، وهنا غادي نختار إليبس 12 وغادي نغير ليها لا دوري en 1,20. غنرجعوا للرقم وغنعطيو حركة دخول على شكل زوم، وغادي نضيفوا ليه كذلك حركة خروج، لأن في العداد نفس الرقم كيقوم بحركة دخول وخروج في وقت وجيز.
إذا حركة الدخول أو حركة الخروج le démarrage avec la précédente la durée une seconde. وعاد كنختاروا كل حركة كنغيروا ليها لو ديلي. نورمالمون لو ديلي ديال حركة الدخول فغيكون نفسه هو لو ديلي اللي عندي ديال لي زيليبس. كتبقى حركة الخروج فبطبيعة الحال خصنا نزيدو عليه لا دوري اللي خاصة بحركة الدخول دونك كتولي 2 سكوند. وغنقوموا بأمر آخر أننا نختاروا الحركتين. دونك هنا الإشارة لاختيار حركتين أو أكثر من حركة، فيكفي أنني نختار الحركة الأولى كنضغط على شيفت وكنختار الحركة الثانية. هذا في حالة ما إلا كانت الحركات في الترتيب ديالهم متتالية، ولا كانوا الحركات غير متتالية وبغيت نقوم بنفس التعديل فأنا كنضغط على لاتوش كونترول وكنختار الحركات اللي بغيت نقوم بالتغيير ديالهم. دونك إذا هنا اختارينا الحركتين لا فليش. هنا اوبسيون دو ليفي غادي نغير فيها الصوت، غادي نوضع واحد الصوت كليكي، غادي نرفع من الصوت وغندير اوكي. غنديروا واحد الاستعراض باش نشوفوا العمليه ديالنا كيفاش غادي تمر كتجربه، ومن بعد غادي نكملوا على الارقام اللي متبقيه. إذن هنا الأمر بالنسبة لعملية إدخال وإخراج الرقم فهو كما يجب. إذن العملية الموالية أننا غادي نرجعوا الرقم 3 غادي نديروا منه 2 كوبي. لاحظوا معايا مني درنا 2 كوبي اشنو تزاد عندنا هنايا في لو فولي دانيماسيون، تزادوا عندي 4 ديال لي زانيماسيون باش ما نقومش بتكرار عمليه اضافه الحركات. يكفي انني نقوم بالتعديلات الخاصه بلا دوري ولا لو ديلي ولا لو ديماراج على حسب كل وحده والموقع ديالها الصوره. اذا غنختار تالف، نحاول نبعدهم فقط باش نكتب فيهم الارقام. دونك هنا غيكون رقم 2 بحكم انه الحركات ديالو كتبع 3، وهنا غادي يكون رقم بطبيعة الحال 1. وغنرجعوا لترتيب الحركات. اذا هنا عندنا الحركه اللي خاصه برقم 2 فهي بيان سور افيك لا بريسيدونت لا دوري 1 سكوند مي لو ديلي خصو يتزاد لان خصها هي الدخول ديالها يجي من بعد خروج رقم 3. دونك اذا كنزيدوا لا سكوند اللي خاصه بالدخول والخروج ديال رقم 3 دونك غادي يولي عندي 3. وغادي نبقاو نقوموا بهاد لانكريمونطاسيون jusqu'à la fin. كيف ما ممكن نقوم بهاد العمليه من هاد المكان. دونك كان هنا كنبحث على السهم بهذا الشكل وكنغير المكان. هنا غادي يكون عندي غير مشكل واش غادي نجيبها في المكان ديالها مضبوط. الا كانت عندي الاشكاليه خصوصا في استعمال لا سوغي لان هي اللي باش كنتحركوا كنقوموا بكليكي غليسي قوم بلاسيزي انطلاقا من هاد لا زون غتكون اسهل، وانت كتحدد الرقم اللي بغيتي انطلاقا من الحسابات اللي عندك في توزيع الوقت الخاص بالاشكال اللي كتظهر في العمل ديالك. كيف ما قمنا بادخال إليبس 11 et 12 خاصنا نضيفوا لهم انيماسيون دو سورتي. اللي غتكون على شكل زوم avec la précédente 1 seconde وغتكون مع مباشرة مع رقم 1. وإضافة أخرى الخاصة بليليبس 11 et 12 عدد مرات تكرار دوران العجلة، لأن هنا عندنا مرة واحدة فقط وكتبقى كيبقاو الدائرتين بدون حركة. إذا هنا يكفي أننا نختاروا انطلاقا من هاد لافليش مينيوتاج
وبالنسبه لنا في ريبيتي راه عندنا اختيارات 2 فوا 3 فوا 4 فوا. بالنسبه لنا الإليبس 11 فلا دوغي هي 2 سكوند، وبالنسبه لا دوغي توتال اللي خاصه بإظهار وخروج الأرقام فهي 6 سكوند. إذن يكفي أننا نديرو 3 المرات ونقوموا بنفس العملية بالنسبة للإليبس 12. غنختارو 5 لأن عندنا لا دوغي هي 20 دونك فمحتاج 5 مرات كتكرار. إذا نكونوا هنا قمنا بتصميم العداد. ما بقى لنا إلا نمروا العملية الموالية، فهي كتابة وحركة لبعض الصور. إذا غنختاروا اون زون دو تكست وغنديروا منها اون كوبي. غنقوموا ببعض التعديلات قبل بداية الكتابة لأن عندنا واحد لاطاي كبيرة. غنختار جوست 20 ريتما نقوم بالكتابة ديالي والمجموعة التعديلات الخاصة بالكتابة، وديك الساعة نقدر نكبر لها لاطاي كيف بغيت. فورماتور إذن هنا غنختار هاد الخط. بطبيعة الحال غنعطيها واحد لاطاي غادي تجي في الوسط، غادي نكبر ليها الحجم ديالها. دونك غادي نعطيها واحد لالينيومون سونطري اي او ميليو. غادي نغير ليها الكتابة ديالها la transformation de la trajectoire. donc غنختار une déformation par exemple نختار هذه وغادي نضيف لها حركة. دونك قبل إضافة هذه الحركة غادي نقوم بإدراج واحد الصوت اللي غادي يكون مباشرة بعد العداد. هنا كتزاد عندي ليكون ديال الصوت. دائما ملي كنقوم بإدراج الصوت في العملية الموالية باش ما تظهرش ليا هاد الأيقونة على الاستعراض أو على تسجيل الفيديو الخاص بهذا العمل، كنختار لونغلي ليكتور ماسكي بوندون لا بريزونطاسيون. نتأكد من أن لو ديماراج اوتوماتيك. كيبقى عندي هنايا ليغ سور توت لي ديابوزيتيف في حالة ما كانت عندي بليزيور ديابوزيتيف. حنا عندنا اون سول ديابوزيتيف ما كاينلاش، ما محتاجينش ان نديرو ليها تفعيل. الحاجه الثانيه اللي غنقوم بها هي لو ديكوباج دو لوديو. اذا عندي هاد التاكي كنحركو المكان اللي بغيت اوديو ينتهي فيه. اوكي اذا كنتاكد من الانيماسيون اللي خاصه بهاد اوديو فهي جات مباشرة من بعد لا زون تكست. كنقوموا بإضافة حركة اللي خاصة بالنص. هنا غادي نقوموا بحركة دخول على شكل زوم خاصة بهذا النص. اوبسيون باغ باراغراف avec la précédente. une seconde. وغنقوموا بتغيير خاص l'option de l'effet. التغيير الأول هو الصوت. غادي نقوم بوضع الصوت على شكل آلة كتابة. غادي نحاول نخفض شوية الصوت قدر الإمكان، وغادي نغير l'animation du texte par lettre. غنختار فونتاج دو par exemple 5. كتبقى ليا ايضا انني نختار
الصورة اللي غادي تظهر عندي أثناء الكتابة، فهي الصورة اللي درجت لي فيها الحواسيب. فكنختار أكوي، سيليكسيون، فولي دو سيليكسيون، هي الصورة رقم 8. Animation, une animation d'entrée اللي غنختارها من autre animation discret développé. نفس الشيء avec la précédente ولا durée ديالها غادي نحاولوا نديرو فيها واحد 3 سكوند. ومن بعد غادي نختاروا الصور اللي وضعنا وسط الحواسيب، ونفس الشيء غادي نقوموا بإضافة حركة entrée brusque avec la précédente la durée ديال 1 سكوند. وهنا غنختاروا كل صورة وغنغيروا لها تأثير الدخول. مثلا الصورة اللي في الوسط فغيكون التأثير من الأسفل، الصورة اللي في الجانب الأيمن فغيكون التأثير à partir du coin inférieur droit، الصورة الأخيرة اللي على اليمين فغيكون التأثير à partir du coin inférieur gauche. باستعراض أخير. نكون هنا وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو. موعدنا في فيديو جديد إن شاء الله.